أحلامكم بقناتي. الجديد على القناة لا ينسى تضغطوا لايك سبسكرايب شير أصحابكم خلوكم مع المقطع. هاي جايز، اليوم جت لكم مقطع جديد. ومقطع اليوم طبعا عبارة عن مع الغسيل. طبعا راح ألعب مع الغسيل وراح أعلمكم كيف تلعبونه والأشياء الأساسية اللي لازم تكونون عارفين. فيا قبل ما نبدأ هذا المقطع لا تنسون زر اللايك وسبسكرايب وشير كل أصحابكم let's go على الفيلم. طبعا شوفوا هذا الفيلم حط لكم اسم الرسالة نطلع لكم فلوس أكثر وأكثر. ويا طبعا أنا جالسة ألعب مع صديقتي. لحظة خليني أقول لها اللي قلت لها صدمة عمر. يا ولد هاي اوكي. طبعا يعني تعالى حطوا لايك اهم شي زي هذا قولوا لي كمان في التعليقات كيف القصة اللي سويتها ما تسوي.
فكذا هي حلمي الوحيد. أعرف أوكي هذا حلمي. هذا أول شيء حلمي أحققه، بعدين الحلم، بعدين هذا، بعدين هذا، بعدين هذا حلم جد ما أنسى. وهذا بعد حلم أحب الغسالات الكبار. شوفوا هذه أحب فيها 40 يا جماعة. هذا هو حلمي. يس جايز جالسة أشتغل عليه. أحاول أشتري جايز كذا نقصات. لا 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 زي ما علمتكم كذا. فيا طلعت صديقتي طبعا. يس احس طولنا مرة في فيديو. قبل ما ننهي الفيديو لا تنسوا تضغطون زر اللايك، سبسكرايب، شكرا أصحابكم، ونشوفكم في الفيديو الجاي. شكرا على المشاهدة، نشوفكم في المقطع الجاي.